السلام عليكم ورحمة الله. لاباس عليكم؟ كيف دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وما ناقصكم خير. حبيت اليوم نتقاسم معكم واحد المشروع اللي فيه الخير والخمير. بكل صراحة من أحسن المشاريع، ما في حتى شي مجازفة في الخسارة، كله أرباح. طبيعة الحال عرفتوني علاش تنهضر على النوكا. خديت الأسرار ديالها من عند حرايفي كيبيع في هذا المشروع هذا وخدام به وتبارك الله عطاني جميع الأسرار، الله يعطيه الخير. ولكن قبل ما نبدا معكم في هذا الموضوع هذا غادي نفتح قوس وغادي نهضر معكم على الموضوع ديال أو مشروع ديال تربية الطيور بادجي اللي كنت شاركته معكم من قبل. جاوني عدد ديال الانتقادات في الخاص في الانستغرام بخصوص هذا المشروع، وقالوا لي الناس ان الارباح من هذا المشروع راها حرام. وانا بصراحه عمري ما جا في بالي انني نفكر في هذه المساله هذه، حتى كنتفاجئ بهاد الناس كيقولوا لي الارباح اللي كتجي من ذاك المشروع راها حرام. فلما سالتهم علاش حرام قالوا لي يعني دوك العصافير خلقهم الله انه باش يعيشوا حرين طليقين في الغابات وفي الادغال ديالهم. فهذا هو الذنب علاش حنايا كيقولوا لي بان دوك الارباح اللي غناخذ راها حرام من داك المشروع. فكنتمنى اللي عنده شي معلومات على هذا الموضوع هذا واللي قاري في الفقه وفي الاسلام وفي الدين يبارطاجي الراي ديالو معنا في هذا المشروع. انا غنخليه لكم في صندوق الوصف، نخلي لكم الرابط ديال الفيديو اللي بغى يشوفه. وبالنسبه لي انا بحثت شويه في الانترنت فلقيت كاين مشايخ كيقولوا انه يجوز الاحتفاظ بهذه الطيور هذه في المنزل، غير يحسن لها الواحد ويعتني بها وما يأذيهاش. وهما مساكن راهم تكاثروا عن طريق الاقفاص. يعني انا ما جبتهمش من الموطن ديالهم وحبستهم عندي في قفص، هما تكاثروا بهذه الطريقه، جابوهم ناس اخرين وتكاثروا بهذه الطريقه هذه في الاقفاص. ما كيعرفوش مساكن الحياه الطبيعيه ديالتهم كيفاش دايره، وما يقدروش يعيشوا حتى الا طلقناهم ما يقدروش يعيشوا في هذا المناخ وفي هذه الاجواء، لانهم غادي يكون مصيرهم الموت مساكن. يعني حتى في الادغال ديالهم تيكونوا معرضين للاخطار، كيكونوا معرضين لبزاف ديال المشاكل، الافتراس. ما هما في القفص راهم مأمنين، عندهم ماكلتهم، عندهم العنايه، مأمنين من الاخطار. فكنتمنى اللي عنده شي معلومات يفيدنا والله يتجاوز علينا ويحاسبنا حساب يسير الا غلطنا. ندوز معكم المشروع ديالنا ديال اليوم اللي هو النوكا. يشوفوا معايا كيفاش كتجي. راني غادي نعطيكم الطريقه ديالها من عند حرايفي في هذه المهنه هذه، كيبيع في هذه النوكا. طريقتها سهله بزاف وغادي تعجبكم. غادي نحتاج هنايا شويه ديال الزنجلان وشويه ديال كاوكاو وزريعه ديال الكتان. انا تعمدت انني ناخذ 10 ديال الدراهم باش نشوف شحال غادي تخرج لي هاد 10 دراهم من كل حاجه. فكنتمنى ان هذا الفيديو ينال اعجابكم، تابعوه من الاول حتى الاخر. غادي تشوفوا بزاف ديال التفاصيل اللي مفيده، كيفاش غادي تتاجروا وكيفاش تبيعوا وكيفاش شحال غادي تخلي لكم هاد النوكا ديال الارباح. اول حاجه غادي ناخذ الزنجلان، بطبيعه الحال كيكون مرشوش بالدواء باش ما يسوش وكيكون فيه الغبره. غادي نقيه وغادي نقي حتى زريعه ديال الكتان ونحمر الكاوكاو. من الاحسن نحمروه في الفران، ما تحمروهش في المقله لانه غادي يتلسع من شي بلايص وما غاديش يجي فيه اللون زوين ويجي موحد. غادي نفسخ هذا الكاوكاو وهذاك الزنجلان، ضروري اننا نغسلوه من بعد ما يتقطر. غادي ندوزو يتحمر شويه، غير شويه، ما يتحمرش بزاف حتى يولي لونه مغلوق، لا غير يتحمر يتصهد. وكذلك حتى بالنسبه للزريعه ديال الكتان، من بعد ما نقيتها غادي ندوزها حتى هي تحمر شي شويه، غير تسخن، ما نسخنوهاش بزاف حتى تحرق لان كيتغير مذاقها ما كيبقاش زوين. غادي نحمروها، هي ما كتطلقش للغسيل نهائيا، عندك تقيسوها بالماء لانها كتطلق داك الجيلاتين ديالها وكتولي تلصق. ها هما الزرارع عندي هنايا واجدين، اما كما كتشوفوا غنخليهم حتى يبردوا مزيان عاد نستعملهم. بالنسبه للكاوكاو غادي نهرمشو شويه، ماشي نهرمشوه كاع، غير نقسموه بحال غنقسموا الحبات ديالو على جوج وصافي، ماشي حتى يتطحن بزاف. غندير ليه غير بهذه الطريقه، هاد التهرميش هكذا خفيف، وغادي ندوزو ونخليوهم يبردوا. خصهم يبردوا تماما، ما نستعملوهمش وهما سخان. هنايا غناخذ مقيله غادي ندير فيها شويه عفوا واحد 3 الكيسان ديال السكر سنيده.
3 د الكؤوس بالضبط ديال سكر سنيده، وغادي نحطهم على النار حتى يذوبوا ويوليو عندي على شكل كراميل. من الضروري ان واحد النكهه ديال الفاني قبل ما ننساها، هاد النكهه ماشي الفاني ديال الزهر، ضيفوا ديال الزهر كتعطي واحد المذاق رائع وخطير لهاد النوغا. كتوليو تحسوا انكم كتاكلوا شي نوغا اللي ماشي عاديه بحال اللي موالفين كتاكلوا. هذه النكهه ديال الزهر كترد النوغا غزاله، خصوصا الا استعملتوا هادو ديال الساشي. انا هما اللي كنستعمل مره واحده استعملت الماء ديال الزهر فاعطى المروره لانه كيطيب، فاعطى المروره ما بقاش مذاق ديال النوغا زوين بزاف. ماشي بحال الا درنا الساشي كيصدق به النوغا فنه في المذاق ديالها بما الزهر، ومع هاد السكر كيولي كراميل، كيجي واحد اللذه خطيره في هاد النوغا اللي داقها كيحماق عليها. هنايا من بعد ما داب ليا السكر ولا عندي شكل كراميل، غادي ناخذ واحد الطرونش ديال الحامض نعصرو وغادي نخلط هاد السكر هكذا. هاد الحامض الدور ديالو ما كيخليش السكر يولي يتحجر، كيخليه يبقى هكذاك شويه لين. انا دابا درت هاد الطرونش ديال الحامضه وغادي نضيف نص كاس ديال الماء كما كتشوفوا معايا. كل 3 د الكيسان ديال السكر كنضيف معاهم نص كاس ديال الماء، ما نفوتوش نص كاس باش ما تجيناش العسل يجينا جاري بزاف. وفي الاخر انا غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي يكون العسل، كيفاش خاصو يكون مطلوب عندنا، كيفاش النتيجه اللي غادي تنحصلوا بها على نوغا طريه، ما تكونش قاصحه وما تكونش سائله عاوتاني ما كتماسكش. شوفوا معايا الدور ديال الحامض ما خلاش هذاك السكر يجمد، شفتوا كيفاش بقى جاري هكا، ما قصحش واخا ضفت الماء. دابا غادي نحسب عليهم دقيقه ديال الماء كان فوق النار، غير يبدا يغلي غادي نحيدو. هانتوما تشوفوا معايا الطريقه، ها هو السكر عندي بدا كيغلي يعني كمل دقيقه. هانتوما بارك عليه غادي نحيدو وغادي ندوزو باش نتاكدوا منه واش هو وجد لينا وصالح اننا نستعملوه. القوام اللي بغيناه هو اللي غيعطيه لينا في النوغا. بهذه الطريقه غادي تعرفوا معايا. هانتوما داز دقيقه غادي نحيدوه من النار فقط وهو واجد. هو باقي سخون والزرارع خاصهم يكونوا باردين. انا واحد المره استعملت هاد الزرارع هما باقي سخان، فالنوغا ما لصقش عليها العسل لان الزرارع سخان والعسل سخون، فالعسل ما لصقش على هذيك الزرارع، ما تماسكوش نهائيا وضاعت ليا النوغا. عاودت لها عسل اخر من جديد باش نتاكدوا ان العسل ديالنا ولا جاهز انه يجمع لنا هاد الزرارع. هانتوما غادي نحطوه يا اما نقطروا منه شويه فوق الرخامه اولا نقطروه هكذا في التبصيل باش نخليوه يبرد شويه ونتاكدوا منه. والقوام ديالو كيفاش غادي غيكون ولا كيتكتل عندنا بحال شي كتله بحال شي كركوبه هكذا، كنجمعها كتجمع كنجرها كتمدد هكذا بحال الخيط. هذا هو القوام اللي حنايا محتاجين به، وهو كل ما برد بطبيعه الحال كل ما كيزيد يتماسك. شفتوا كيفاش بغيناه يكون تيولي عندي كره كتجمع بحال هكا. هذا هو العسل اللي مطلوب باش نكملوا باش نصايبوا هاد النوغا ديالنا بهذه الطريقه. وهو كل ما صايبتوه مره على مره حتى كتوليو عندكم هذه الطريقه تجيكم ساهله، كتوليو محترفين في هذا العسل هذا، لانه هو اهم خطوه في تحضير هذا النوغا باش ما تجيناش نوغا قاصحه، بالعكس كتجي نوغا طريه وكتذوب ماشي قاصحه كتضر في الضروس فاش نجيو نعضوها. انا ناخذ هنايا شويه ديال هذا السكر، يعني تقريبا هذه الكميه هذه بحال كل 10 دراهم خدات ليا كاس ديال السكر من هذا العسل هذا. يعني نقسموا على 3، هذاك العسل كله غنقسموا على 3، وكانني عطيت لكل زرارع من هاد الزرارع عطيتهم كاس ديال السكر. هنا غناخذ واحد البلاستيك غذائي غادي ندهنوه بالزيت، ضروري تدهن بالزيت باش لما نكونوا نقطعوا النوغا ونبيعوها اللي غيجيها وكل ما يلقاهاش لاصق عليها البلاستيك بزاف ما كيبغيش يحيد. غادي نطلق هاد الزنجلان ونحاول انني نضغط عليه مزيان وميمطون كنسرحوه باش يتماسك مع بعضياته وداك العسل كيتلاصق ويلصق في الزرارع. ونضغطوا ضروري اننا نضغطوا عليه بهذه الطريقه. نتوما تشوفوا معايا كندفع وكنضغط في نفس الوقت.
ونعتمدوا على الدلاك باش يزيد يعاوننا اننا نثبتوا دوك الزرارع مزيان في هذا العسل. ها هو وجد معايا دابا هاد النوقه ديال الزنجلان واجده. نخليها على جنب، ما نحطوهمش في الثلاجه، لان داك التغيير ديال الحراره ما بين الثلاجه ونخرجوه عاوتاني للسخونيه ديال الغرفه فكتاثر على الجوده ديال السكر وكيبدا يرطب بزاف. يعني نخليوهم غير في حراره الغرفه، ما نحطوهمش في الثلاجه. الا لاحظتوا ان هذاك السكر ديالكم بدا تيتجمع وتعطلتوا عليه، راه عادي عاودوا رجعوه على النار كيدوب ويسخن شويه ورجعوه خدموا به، راه عادي ما فيها حتى شي اشكال، ما تيوقع فيه والو. ندوز هنايا للزريعه ديال الكتان حتى هي بنفس الطريقه، وحذاري ما تقيسوش هاد السكر، ما تخلطوش بيديكم في الاول لانه كيكون سخون بزاف وغيلصق لكم عليه صبعانكم ويحرقكم. يعني اعتمدوا غير على المعلقه صافي. بنفس الطريقه غادي ندير بلاستيك غذائي ندهنوه بالزبده او عفوا بالزيت، ونحط فيه هاد الزرارع ونشكلها، وبنفس الطريقه كنضغط عليها باش تماسك وتشد في بعضياتهم، دوك الزرارع يشدوا بعضياتهم مع السكر. كما كتشوفوا معايا مشروع ساهل، ما يحتاجش لشي مجهود، ما يحتاجش لشي ماتريال، مكونات بساطين. وغادي تشوفوا معايا شحال غادي يخرج لينا هاد 10 دراهم ديال الزرارع، شحال غادي تخرج لينا ديال الفضل. وهنايا الكاوكاو حتى هو نضيف ليه داكشي اللي بقى لينا ديال السكر. صايبوا هاد النوقه لوليداتكم، راها مزيانه صحيه وخا فيها شويه السكر. بالنسبه للاطفال راهم محتاجين مساكن داك شويه ديال السكر كيعطيهم الطاقه، عوض ما ياخذوا لي بسكوي ودوك لي كوكيز ياخذوا هادو مصاوبين في الدار نقيين، وزائد حبوب بذور اللي هي مفيده للصحه. كاوكاو زريعه الكتان راكم عارفين شحال غنيين، والزنجلان حتى هو فيه الفوليك، فيه الكالسيوم. يعني اللي ما كيبغيش يشرب الحليب يعتمد غير على الكالسيوم اللي موجود في الزنجلان. هنايا غادي ناخذ هاد الزرارع نحطوهم في بلاستيك غذائي هكذا، هاد كاوكاو، وبنفس الطريقه غادي نطلقهم مزيان. وضروري كما تنأكد عليكم ضروري تمسحوا هذيك البلاستيكه بالزيت باش ما يبقاش يلصق بزاف هذاك الزرارع، ما تلصقش بزاف وتجي تعذب اللي غيجي ياكل باش يحيد ديك البلاستيكه من النوقه. نطلقهم بنفس الطريقه، نحاول نشكل واحد المستطيل اللي يخرج ليا مستطيل ومربعات مقادين او مستطيلات على حسب الشكل اللي بغيتو تقطعوها به، وانتم اللي كتحكموا في الارباح. يعني الا خديتوا هاد الزرارع من مكان ديال الجمله راه غادي تاخذوهم بثمن قليل. انا دابا جربت ناخذ 10 دراهم، راه الا خديناها من بلاصه ديال الجمله راه غادي تكون بثمن قليل، غادي تاخذوا كميه اكثر من هذه اللي خديت انا. غادي نسرح هاد الكاوكاو. بطبيعه الحال اللي غادي يبدا في مشروع خاصو ياخذ من بلاصه الجمله كتكون ارخص في الثمن. غادي تشوفوها معايا صافي. هما وجدوا عندي هاد الانواع ديال النوقه بثلاثه، هما واجدين. غادي نخليهم غير يبردوا واحد ساعتين هكاك بين ما تبرد فيهم السكر، وغادي ندوزو نقطعوهم باش نشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي. صدقوني كيجيو لذاذين ومختلفين على النوقه اللي موالفين كناخذوها من برا. غادي نقطعوهم على حسب الشكل اللي بغينا، على حسب القياس اللي غادي يخرج لينا حنايا الفضل ديالنا وراس المال ديالنا. نتوما عينكم ميزانكم. يعني هي النوقه راه في لي سوبر مارشي كتباع غاليه بزاف، راكم شفتوا معايا في بدايه الفيديو كتباع بالكيلو، وقطع صغيورين بزاف ما فيهم والو، ولكن عليها قيمه، عاطينها قيمه بزاف في لي سوبر مارشي. وهي ما كتقامش غاليه في الصراحه، ما فيهاش شي مصاريف بزاف اولا شي امكانيات كثيره باش كتصايب، ولكن في لي سوبر مارشي كتباع غاليه. وهنايا غادي ناخذ النوقه. يعني هاد 10 دراهم نقول لكم خرجت ليا تقريبا 18 قطعه في كل حاجه، في كل حاجه. يعني في زريعه الكتان وفي الزنجلان وفي الكاوكاو خرجوا ليا 18 قطعه. يعني غادي نبيعوا كل قطعه بدرهم، وممكن تخرج لكم اكثر.
يعني مخسرين عليها حنايا حتى شي حاجه، خاسرين 10 ديال الدراهم، وهذيك تقريبا 3 ديال الدراهم ديال السكر سنيده، 3 د الكيسان. طرنش د الحامض ماشي شي حاجه، يعني المصاريف ديالها كلها فيها الخير والبركه وفيها الارباح كثيره لا تعد ولا تحصى، يعني ما فيهاش شي مجهود، سهله في التحضير. وحتى بالنسبه للتوزيع ديالها ما كاين ما سهل منه. كاين اللي كيوزعها حدا المدارس، كاين اللي كيمشي حدا البحر، كاين اللي كيحطها بحال ربات البيوت يقدروا يحطوها عند اصحاب البقال. يعني هو يتكلف بالبيع ديالها، وراكم عارفين النوقه شحال مطلوبه. انا كناخذها من هذا السيد، كناخذها من عند البقال، هو كيحطها عنده. وبالصدفه تصادفت معاه قلت ليه والو قول لي اشنو الطريقه ديالك باش كتصايب هاد النوقه، راني كنحماق عليها. ومسكين كان طيب وهو راجل فاسي، كان سخي معايا في الصراحه، عطاني جميع الاسرار ديال هاد النوقه كيفاش تصايب، وعطاني حتى النوقه البيضاء كيفاش كتصايب. الا بغيتوني نشاركها معكم غنتقاسمها معكم، حتى هي كتجي ساهله ولذيذه بزاف. وراكم عارفين الناس فاس مشهورين بالنوقه، راه النوقه ديالتهم لا يعلى عليها. شوفوا القوام ديال النوقه كيفاش كيكون، هذا هو القوام المطلوب. نوقه طريه معلكه ما قاصحاش، ما كضرش في الضروس. هانتوما كتشوفوا كيفاش كتقطع بسهوله ومعلكه، كتجي لذيذه بمذاق مزهر، واحد المذاق خطير خطير بصراحه. خصكم تجربوه، واخا ما ديروهش بمشروع ولكن جربوا هاد النوقه بهاد الطريقه، كتجي بنينه بزاف. شوفوا معايا كيفاش خرجت ليا 18 قطعه، وممكن تخرجوا منها اكثر بالنسبه للناس اللي باغيين يبيعوا. هاد القطعه هذه في الصراحه راها ما تستاهلش 10 دراهم. هاد القطعه راها خاصها تتباع بدرهم و50 لانها كبيره. كنشوفها انا كيبيعوها بحدا البحر، يعني قطع صغارين راهم كيبيعوهم بدرهم، قطع صغار. شوفوا هذه النوقه ديال الزنجلان حتى هي راني درت فيها، عفوا ديال زريعه الكتان حتى هي درت فيها قطع كبار، وكذلك ديال الزريعه ديال الزنجلان حتى هي درت فيها قطع كبار. وممكن يتباعوا بكثر بحال هاد القطع هادو، ما يتباعوش بدرهم، يقدروا يبيعوهم ب2 دراهم. شوفوا ها هي النوقه ديال زريعه الكتان حتى هي كتجي معلكه لذيذه، فيها مذاق ديال الكراميل مع الزرارع مع مزهر، واحد الميلونج، واحد المزيج ما تشبعوش منه. بالنسبه للتجاره في هذه النوقه ممكن اننا نبيعوها كما قلت لكم في حدا البحر. اللي ربات البيت تقدر تحطها عند البقال، وهو كيف ما قلت لكم كيحطوا منها علب عند البقال، وكيجي من بعد كياخذ الارباح ديالو من عند هذاك البقال. يقدر حتى البقال يبغي ياخذ واحد النصيب ديالو من الارباح، لانه هو كيخدم معك حتى هو كيبيع لك هذيك المنتوج ديالك. يعني بحال اي سلعه كيبغي ياخذ منها واحد الربح ديالو. الا ما خداش يعني انا بغيت تساعد معكم وما بغاش ياخذ من عندكم حتى شي ربح، راه غادي يكون دار معكم مزيان بزاف، وكل شيء غادي يكون ربح ديالكم. فبالنسبه كذلك كاين اللي يقدر يبيع هاد النوقه. انا كنت كنشوف الناس كيبيعوها حدا الحي الصناعي، كيكونوا خارجين العمال بزاف شي اوقات. يعني كان واحد السيد كيجي كيخرجوا العمال من الشركات ومن الوزينات، كيشريو منه كاع داكشي اللي عنده، كيرجع خاوي، كيمشي عاوتاني لشي شركه يصايب النوقه ديالو، كيجيب عاوتاني حتى شركات اخرين. يعني النوقه مطلوبه بزاف، كاين فين تباع. وحتى من بعد ما كيكبر المشروع ديال الانسان يقدر يبيعوه في لي سوبر مارشي ويعرضوه بثمن عالي بزاف. راكم شفتوا معايا كتباع في الكيلو في الاول ديال الفيديو شحال كتباع غاليه، راه عندها واحد القيمه غاليه في لو سوبر مارشي. النوقه راها واحد الحاجه اللي مطلوبه بزاف وعليها اقبال. يقدر الواحد يحطها فاش يصايبها، يحطها في علب ويفرقها على اصحاب البقال، على المحلبات، على القلاي. عليها اقبال وعليها الطلب، كتباع طايره ما كتبقاش، لانها عندها محبين بزاف للنوقه. كلشي كتعجبو النوقه، ما كنظنش شي حد ما كتعجبوش، خصوصا الا كانت مصايبه بهذه الطريقه وبالنكهه ديال مذاق الزهر. وزائد انها ماشي ديك النوقه القاصحه، يعني كيتشجع الواحد يشريها، وكتجي زوينه ان الواحد يحطها عنده في الدار ياكل منها وقت ما بغى. يعني مشروع زوين ومربح وما فيهش الخساره، كله ارباح. تحط النوقه ديالك في لي سوبر مارشي اولا في البقاله، اولا تخرج تبيعها هكذا. بالنسبه للناس اللي عاطل عن العمل يخرج يبيعها، راه فيها الخير والبركه، راه فيها الصرف. غير
الواحد ما يبقاش جالس يدور مع الوقت، يدير شي مجهود، يدير شي حاجه. راه حتى شي حاجه ما سهله في هذا الوقت. الواحد يخدم ويدمر على طرف ديال الخبز، وربي يسخر وربي يسهل للجميع، والواحد يدعي بالتيسير ويتوكل على الله، وان شاء الله ما يكون غير الخير. شاركت معكم اخوتي اهم النصائح والمعلومات الخاصه بهذا النوغا، ان شاء الله نكون وفقت في ايصال الفكره، وان شاء الله ربي يسر لكم ويسر للجميع يا رب العالمين، ويسر لينا وياتيكم ما كتمناو. تبقاو على خير. الى لقى عندكم شي تساؤل ولا شي في حاجه ما واضحاش خلوها لي في التعاليق وانا راه الاشارات. تبقاو على خير اخوتي، الى فيديو قادم. الى حيانا الله، بسلامه.